مهما سمعت عن حكايات غريبة ما بتصدقش غير لما تعيشها، لما تبقى بطل من أبطال الحكاية بكل تفاصيلها، ببدايتها ونهايتها. واللي يقدم تنازل مرة واحدة ما يستعجبش، ما يستغربش لما يقدم بعديه تنازل 1000 مرة. والنهاردة كنت حزين، كنت حاسس بالضياع، لأن اللحظة دي أبويا كان بيموت قدامي، كان بيموت وأنا مش قادر أعمل له حاجة، مش قادر أحوش عنه أي حاجة. الدنيا دي غريبة قوي، مهما كان الإنسان بسطوته وجبروته آخرته بيبقى مرمي على سرير ملوش حول ولا قوة. كنت حاطط إيدي في إيد أبويا، إيده الخشنة اللي ياما خفنا منها. كنت قاعد على كرسي جنب السرير وأبويا متمدد على السرير، وواقفة قدامنا جليلة. أيوة، جليلة مرات أبويا، جليلة اللي من ساعة ما دخلت بيتنا وهي سيطرت على كل حاجة فيه، حتى أبويا سيطرت عليه، سلبت عقله بشبابها وأوامها وهدومها العريانة اللي قاعدة بيها وسطينا ليل نهار. أبويا بص لجليلة وهو بيتنفس بصعوبة وقال لها: خلي بالك من العيال يا جليلة. وميلت جليلة، ميلت بجسمها المليان اللي بيدلدق لحم من كل ناحية في قميصها العريان، ودحرجت عينيها عليا بخبث وطبطبت على أبويا وقالت: عيالك في عناية يا إبراهيم، ما تقلقش. بلعت ريقي بصعوبة وأنا بهرب بعناية من جسم جليلة، جسم جليلة العريان، ولقيت أبويا بيقول لي بضعف: وانت يا جمال خلي بالك من جليلة، جليلة غلبانة وملهاش حد غيركم. دحرجت عيني ناحية جليلة وناحية جسمها الفاير وقلت لأبويا: حاضر يابا حاضر. واتنهد أبويا، اتنفس بصعوبة وهو بيقول لي: واختك، اختك كمان يا جمال. طبطبت على أبويا وقلت له: ما تقلقش على نورة يابا، نورة في عينيا. ورجعت أدحرج عيني ناحية جليلة اللي واقفة قدامي تتمايل بقوامها الملفوف المليان ولحمها الطري ظاهر من كل مكان في القميص المفتوح الخفيف. ساعتها كنت بسأل نفسي: هي حياتي هتكون ازاي لو أبويا مات؟ وحياتي أنا وجليلة ونورة، نورة أختي، هتمشي ازاي؟ أسئلة كتيرة في دماغي. ما فاتش دقايق ومات أبويا. أيوة، مات أبويا. وعلى قد الحزن اللي جوايا على قد ما كانت الحيرة. ورجعت أبص بعناية اللي مليانة دموع، أبص ناحية جليلة. على قد ما بهرب بعناية منها على قد ما أنا مش قادر أقاوم نفسي إني ما ببصش عليها، مش قادر أقاوم إني ما بحلقش في قوامها الملفوف وجسمها الطري العريان. موت أبويا ما كانش نهاية أبدا، موت أبويا كان بداية حياة جديدة بيني وبينها، بيني وبين جليلة. أهلا بكم في قناة ستوري. إذا أعجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. أوضتي هي المكان الوحيد اللي باخد راحتي فيه. بعد موت أبويا بقيت عايش ليل نهار في أوضتي، ما بطلعش منها، غرقان في تفكيري وذكرياتي. وفجأة اتفتح باب أوضتي من غير استئذان ولمحتها، لمحت جليلة واقفة على الباب بجسمها الملفوف الفاير، بهدومها العريانة اللي بتلبسها على طول. ما تغيرتش جليلة حتى بعد موت أبويا، هي زي ما هي. اتقصعت في وقفتها ومدغت اللبانة اللي في بقها بصوت عالي، وبصت لي وقالت لي: جرى ايه يا جمال؟ انت هتفضل حابس نفسك في اوضتك كده ليل نهار؟ دحرجت عينيا عليها، برقت بعينيا وانا باكل جسمها الفاير، وقلبي دق والنار شعللت في كياني وهي بتقرب مني بجسمها اللي عامل زي قالب الزبدة. وميلت
ميلت جليلة ناحيتي واتدلدق لحمها من كل فتحة من فتحات القميص، وقالت لي وهي بتمد ايديها بتطبطب على ظهري: هو انت اول واحد ابوه يموت يا جمال؟ قوم يا راجل قوم، كلك لقمة. حسيت بالنار بتجري في كياني لما حسيت بلمستها على ظهري. هربت بعيني من عينيها وهي بتقرب مني بجسمها الدافئ، وحاولت اغير الموضوع. لقيتني بقول لها: هي نورة راحت فين امال؟ اتنهدت جليلة، لزقت جسمها الدافي بجسمي وقالت: بعتها لسوسن صاحبتها، خليها تفك عن نفسها شوية يا أخي. رفعت حواجبي وقلت لها بغضب: أنا مش قلت بلاش سوسن دي، البت دي سمعتها وحش. شوحت لي جليلة بإيديها وهي بتتمايل بجسمها وقالت: يا أخويا خليها تفك عن نفسها شوية بدل حبستها في البيت. وفجأة مدت جليلة إيديها الناعمة الطرية، حطتها على خدي وقالت: وانت كمان يا جمال، لازم تسيبك من الحزن وتفك عن نفسك، محدش بياخد من الزعل حاجة يا جمال. وقربت مني جليلة، قربت بلحمها العريان وقعدت جنبي وبصت لي بصة طويلة وقالت لي: الراجل اللي بحق يا جمال ما يسيبش الزعل يسيطر عليه حتى لو ابوه مات. وميلت عليا بخبث واتدلدق لحمها من فتحة القميص وقالت: الراجل اللي بحق ياخد مكان ابوه في كل حاجة، في كل حاجة يا جمال. فضلت مبرق للحمها العريان المكشوف قدام عينيا وقلبي دق بخوف، واترعشت قصاد نظرتها الخبيثة وما قدرتش اتكلم، ما قدرتش ارد عليها. وفوجئت بيها بتقرب مني لحد ما حسيت بنفسها السخن، ومدت ايديها في جيبها، طلعت من جيبها علبة سجاير وبصت لي بخبث وقالت لي: خد يا جمال، خد انفخ الهم، عفر براحتك، انفخ الهم والحزن مع الدخان يا جمال. هزيت دماغي، لمعت عينيا وانا ببص للسيجارة اللي في ايديها. رسمت جليلة ابتسامة خبيثة على شفايفها وقالت: خد السيجارة مني، ما تكسفنيش. هو انت فاكرني مش عارفة انك بتشرب سجاير؟ انا عارفة من زمان، من ايام ابوك الله يرحمه، لكن ما قلتش، اصلك غالي عليا يا جمال، ما اقدرش اطلع سرك لحد يا جيمي. وحطت جليلة السيجارة بين شفايفي وولعتها لي بايديها. سحبت نفس من السيجارة ونفخته وانا ببص لجليلة اللي لما شافت الدخان طالع من بقي ومن مناخيري ضحكت ضحكة مصهللة وقالت: انفخ يا جمال، انفخ ولا يهمك. جليلة قدرت تسيطر عليا بطريقة غريبة، قدرت تسيطر عليا بأسلوبها وكلامها. احتلت كل إحساسي بجسمها الفاير اللي دايما عريان قدامي. جليلة أقنعتني إني لازم أنسى حزني، لازم أعيش حياتي. حتى لما أقنعتني إني أشرب حشيش ما منعتش. منساش وهي بتبصلي وبتقولي بكل خبث الدنيا: استرجل يا جمال، الحشيش هيخليك راجل، هيقوي قلبك، مش هيخليك تخاف من حاجة. وعلى ايدين جليلة شربت أول نفس حشيش، واتعلمت سكة البرشام والمخدرات، اتعلمت سكة السجاير المحشية والبرشام اللي بيغيب عن الوعي، اللي بيخلي الواحد يتخيل حاجات مش موجودة أصلا. واتعلمت إن كل يوم بالليل تقعد جنبي جليلة بجسمها العريان المكشوف ونشرب سوا سجاير الحشيش. ما كنتش حاسس بنفسي ولا فاهم جليلة عاوزة مني إيه، بس ما كنتش قادر أعترض على أي حاجة تقولها جليلة، ما كنتش قادر أرفض أي أمر من أوامرها. لدرجة إني لما شفت نورة أختي واقفة مع الواد حودة القهوجي على أول الشارع وقررت إني أضربها، فوجئت بجليلة بتقولي: إياك تعمل لها حاجة يا جمال، ما تجيش ناحيتها. وتميلت جليلة بقوامها الفاير وقالت لي: مش عاوزين الواد حودة ده يغضب علينا ويقلب علينا. وميلت جليلة، ميلت ناحيتي وقالت: ده الواد حودة ده هو اللي بيجيب لنا الحشيش والبرشام اللي انت بتتهب بتشربه. واتصدمت،
اترددت وشفايفي اترعشت وقلت لها: قصدك ايه يا مرات ابويا؟ برقت جليلة وقالت: قصدي تسكت خالص وما تتكلمش في الموضوع ده تاني، وبكرة هتلاقيه جاي يخطب البيت، يعني هيروح فين؟ اتنفضت في مكاني وقلت لها بغضب: انتي بتقولي ايه يا جليلة؟ عاوزاني اجوز اختي للواد الهلفوت ده؟ وبصت لي جليلة بصة طويلة، بصة كلها خبث، وقالت وهي بتزغدني في كتفي: افهم يا غشيم، لما تناسب الواد حودة وتديله اختك هيبقى الحشيش والبرشام تحت امرك من غير حساب، هتشرب وتتهنى وكله ببلاش. وهزيت دماغي وبصيت في الارض، ما اتكلمتش. انا كنت عبد ذليل لجليلة، وعبد ذليل للمخدرات اللي بتديهاني جليلة. حودة القهوجي خطب اختي نورة، وكان لازم اوافق. انا ما كان ليش رأي اصلا، انا كنت عبارة عن شخشيخة في ايدين جليلة وفي ايدين المخدرات، لدرجة ان حودة كان بيجي عندنا كل يوم بيقضي عندنا اليوم بطوله. ولما حاولت اعترض على وجود حودة القهوجي في بيتنا الوقت ده كله وكل يوم، حطت جليلة ايديها في وسطها وتلوت قدامي بقوامها الملفوف في هدومها العريانة، وقالت لي: خلاص نقول له ما يجيش. وقربت مني جليلة، حطت ايديها على كتفي وقالت باستهزاء: بس ابقى اتصرف انت وهات المدعوق اللي بتشربه من حتة تانية، وما تنساش تدبر الفلوس اللي هتشتري بيها، عشان هو مش هيجيب لنا ببلاش يا جمال. بدل ما انت متمرمغ في النعيم وبتاكل وبتشرب ببلاش، لازم تدبر فلوس تجيب بيها اكلك وشربك وتجيب الحشيش يا جمال. وبصيت في الارض، ما اتكلمتش. ما كانش ينفع اني اتكلم اصلا. جليلة كانت عارفة نقطة ضعفي وعارفة اني ما ينفعش اتكلم. حتى لما رجعت في يوم متأخر ولقيت حودة قاعد عندنا في البيت، وبرقت بعينيا وانذهلت لما لقيت جليلة قاعدة قصاده، قاعدة قدام حودة، قاعدة بقميصها المكشوف ولحمها العريان. قلت لها وانا متردد: انت ازاي يا جليلة تقعدي قدام حودة بلبسك العريان ده؟ واتقصعت جليلة، ضحكت ضحكة عالية، بصت لي باستهزاء وهي بتقول: يا اخويا يعني هو هياكل مني حتة؟ وداقت عينيها، داقت عينيها وهي بتقرب مني وقالت لي: لازم حودة يبقى مبسوط يا جمال عشان ما يقطعش عنك المعونة. وقربت مني، قربت مني جليلة بجسمها الفاير وقالت: انت غالي عليا يا جمال، وانا مستعدة اعمل اي حاجة عشان تبقى انت مبسوط، اي حاجة يا جمال. ومرت الايام ورا الايام وانا في نفس الدوامة، دوامة المخدرات وعدم الاحساس، دوامة التنازلات اللي بقدمها يوم ورا التاني عشان حودة ما يغضبش عليا ويقطع عني المعونة، لحد ما حصلت الكارثة اللي زلزلت حياتي، اللي ضيعتني ودمرتني. اختي نورة هربت من البيت. ايوه، انا مش لاقي نورة. ايام ورا ايام بدور عليها، لفيت عليها في كل مكان، مش لاقيها. رجلي اتبرت من كتر ما بلف في الشوارع بدور عليها، بدور على نورة. يا ترى نورة راحت فين؟ وهربت ليه؟ واللي حصل ده كان بإرادتها ولا غصب عنها؟ أيام وليالي وأنا في عذاب بدور عليها. الأمانة اللي سايبها لي أبويا ضيعتها، ضاعت مني. حاجة واحدة بس، حاجة واحدة بس اللي بتهون عليا عذابي كل يوم، لما كل يوم بالليل جليلة بتقرب مني وبتديني سجارة الحشيش والمخدرات وبتقولي: انفخ يا جمال، انفخ همك وحزنك. وزي المسحور باخد منها السيجارة وافضل اشرب واشرب لحد ما انسى كل حاجة، حتى نورة، نورة اختي وغيابها بنساها. وفي اللحظة دي بقدر انام لحد تاني يوم وانا مسطول، عشان ابدأ رحلة جديدة من العذاب، من اللف والدوران في الشوارع عشان ادور على نورة. وفي يوم كنت راجع تعبان بجرجر في رجلي من التعب، كنت بلف الشوارع كالعادة بدور على نورة، وكالعادة طبعا ما لقيتهاش.
ورجعت خيبان بجرجر في رجلي. نورة فص ملح وداب. طلعت على سلالم بيتنا وانا برفع رجلي بصعوبة، الألم مسيطر على كل حتة في جسمي. وطلعت المفتاح من جيبي وفتحت باب الشقة. دخلت وانا مكسور حزين، قعدت على أقرب كرسي عشان اخد نفسي. وفجأة دق قلبي بعنف، اتزلزل كياني كله لما سمعت صوت جليلة جاي من أوضة نومها. جليلة بتتكلم مع حد، أيوة جليلة بتتكلم مع راجل. في صوت راجل جاي من أوضة جليلة، راجل في أوضة نوم جليلة. وبكل الغضب اللي احتل كياني لقيت نفسي بقف على رجلي وبهجم على أوضة جليلة. بفتح الباب بكل قوتي، برزعه بكل عزمي، وبصيت جوه الأوضة وانشق قلبي، اتزلزل كل كياني. حسيت ان حد مد ايده وعصر قلبي بكل قوته لما لقيت جليلة في حضن حودة. ايوه جليلة عريانة في حضن حودة القهوجي. وقفت مبرق قدامهم ببص عليهم، وبسرعة بعدوا عن بعض. قام حودة لبس هدومه وطلع يجري من جنبي. ما قدرتش اتحرك وانا واقف مبرق ومبحلق متجمد زي التمثال. ما كنتش عارف اعمل ايه اللي مفروض اعمله بالظبط. وقفت متجمد مبرق مبحلق في جليلة وهي مغطية جسمها بالملاية، ملاية السرير، وبتبصلي بعينيها. وغصب عني لقيتني ببعد عنها، ببعد بوشي عنها. بخرج بره الأوضة ورجعت أقعد على الكرسي بسأل نفسي هو إيه اللي بيحصل ده؟ مرات أبويا بعد موته بتمرمغ شرفه وعرضه في الوحي، واختي هربت مني ومش لاقيها، وانا بقيت مدمن مخدرات. حاسس اني في كابوس عاوز اصحى منه باسرع وقت، بس ازاي؟ وفجأة انتبهت الحركة ورايا ودحرجت عيني لمحت جليلة وهي جاية ناحيتي من بعد ما لبست هدومها. حطت ايديها على كتفي وطبطبت عليا وقالت سامحني يا جمال، سامحني، انا عملت كده غصب عني. هزت دماغي من غير ما ابصلها. وكملت جليلة كلامها وقالت وهي بتلزق جسمها الدافي في كتفي اصل الواد حودة هددني انه هيمنع عنك المخدرات اللي بتشربها، وانا خفت عليك، خفت تتعب يا جمال، واضطريت غصب عني اني انفذ له طلبه. وسرحت بصوابعها الناعمة في رقبتي وشعري وقالت سامحني يا جمال، انا كل اللي عملته ده عملته علشانك. وهزيت دماغي من غير كلام. كنت عارف انها كدابة، لكني كنت لازم ابين اني مصدقها. واللي تنازل مرة يتنازل 1000 مرة، ما يضرش، وخصوصا اني محتاج جليلة. وطول ما انا محتاجها هي وحودة مش هقدر ارفع عيني فيهم او اعترض على اي حاجة بتحصل منهم. فعلا مش هقدر ابدا. استنونا مع حكاية جديدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.